دايما انا اللي بحكم عليه عشان اتفرض عليا الحكم دوت من التلفزيونات والميديا بتاعتك والدنيا اللي حواليك. ما احكمش على حد ابدا باي حاجه، كل طالما هو ما ضرنيش مش وحش، بس هفهم الكالتشر بتاعته جت منين، هفهم الدنيا جت ازاي، هفهم ايه الحاجات اللي بتحصل. انت بقى لما هتقعد بعد كده تقعد تتفرج كده، انت بعد طلعه زي دي لما تروح تقعد في عزله كده لوحدك شويه وتقعد تفكر مثلا في السنه دي احنا عملنا ايه وعديت على ايه وقابلت مين واستفدت ايه، وهتلاقيك مثلا النهارده والله مثلا قعدت مثلا مع احمد انت استفدت من احمد واحنا استفدت منك، وهتلاقيك ان قعدت مثلا مع محمود ومش عارف قال لك ايه وايه وايه وكلامه فعلا في حاجات كتير بالظبط، وهتلاقيك قعدت مع كذا وكلامه مش عارف ايه وهتلاقيك قعدت مع كذا، فكل واحد هتلاقي ليه دور في ان هو بيديك حاجه. انت بقى بتشوف الحاجات دي بعد كده تقعد تفكر فيها ايه اللي يناسبك وايه اللي ما يناسبكش. طب واللي مش مناسبك ده مش مناسبك عشان ايه؟ طب واللي مناسبك اشمعنى ده اللي اخترته وده لا؟ تبدا تخش في التفاصيل بتاعت الحاجات دي. تيجي بقى سيبك من البني ادمين والناس والحيوانات، تقعد تفكر مثلا لما تقعد في الصحراء تتفرج على الرمله، تفكر ان الرمله دي فيها روح فعلا، مش هي مش كده بس. تفكر ان الشجره دي ازاي الشجره دي جت وسط الشمس والصحراء والمفيش ميه وطلعت جت منين، عملت ايه، اشمعنى جت النهارده هنا، طب ايه السبب، طب مش عارف. دي تفاصيل كل ما تقعد تبص عليها ممكن تحس انها قد ايه هبله وتافهه وهايفه، بس صدقني لما هتوصل لمرحله انك هتكونكت مع الكلام ده هتبدا تشوف حاجات تانية انت ما كنتش متخيل انك هتشوفها. هتبدا تشوف الدنيا بطريقه مختلفه شويه، هتبدا تشوف بتحس الحاجات انت ما كنتش عارف ان هي موجوده، فاهمني؟ فهتلاقي ان كل شويه في حاجه بتبقى بتكتشفها، بتنطلق، بتفتح لنفسك سكك تانية كتير، بتفتح مخك لافكار تانية كتير، بتفتح دماغك لحاجات تانية كتير. الناس هنا بطبيعتهم في مصر دايما عندهم حته اللي هو ايه، احنا شعب يحب السف والاعتراض واي حاجه بره المنهج بتاعنا او بره التبليغات، نفس اللي حصل معانا اي حاجه زي اي حاجه هتتحط في فريم كده، ده اصل مش عارف هم خلاص هم حافظين، فاهم قصدي ايه؟ واحده لابسه كده دي تبقى كذا، واحد لابس مش عارف ايه ده اصل كذا، واحد بيعمل ايه هم ده. بص انا نزلته كنت بسال فيه اصلا ما كنتش طالب منهم حاجه، انا ما طلبت من حد سكن ولا طلبت من حد اكل ولا حاجه، انا بقول لهم يا جماعه انا جاي بعمل 1 2 3 فاهمني، بعرض عايز اعرف الفكره انا عاوز اعرف ايه المكان اللي انا ممكن اعرف اخيم فيه، ممكن اعرف انام في مكان، ايه المكان المجاني، لان دي بلد انا جاي عليها، دي مش بلدي فاهمني. فدي كانت انت شفت بقى الحوار ده فاهمني، انت ماشي ازاي وايه اللي خلاك مثلا انت تعرض فكره زي دي والحوار ده ماشي ازاي؟ ما بقول لك انت الناس كلها هنا للاسف انت بتتكلم الناس بتحب بس تسف لما انت بتقول منو في مش عارف ايه بتاع، طب يا جماعه على فكره هو مش لازم كل الملائكه كده، ماشي، مش لازم كل كذا، مش لازم كل مش عارف مين، مش لازم ان احنا اي فكره بره الصندوق ان احنا داخلين يا عم انت جاي بقى. في حد مثلا ده كان استفزني قوي بقى، خلينا هنا شويه، اللي هو اللي كان جاي مش عارف بيتكلم في ايه، انت كان بيقول لك ايه يا ربي، انت جاي بتتشطر علينا ولا بتستنطع ولا انت عارف جاي انا شفت قريت كومنتات يعني بجد كنت عمال اقول لك ايه يعني بجد يعني جوز اللي هو الله يكون في وانا بجد يعني ربنا يبارك على حبه المعاتيه دول مش على حد حلو. وبعدين جه بجد والله ما بهزر بقى، جه في بالي مثلا ايه الواد ده مثلا لازم يتعلم يبقى عامل زي مثلا باسم يوسف مثلا، ايه تخش على باسم دلوقتي كل ما حد يرد عليه مثلا يقول يا عم خليك في الطب احسن، يخش انت مش عارف ليه ردود كده بتبقى مستفزه وسخفه لطيفه. فلو انا شايف كله كذا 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 طب يعني بقول لكم انتوا اي حاجه بتعترضوا عليها وخلاص، بقول لك على فكره لا ممكن والكلام ده بيحصل والناس دي ممكن مش عارف كذا، انا شايف انك انت يعني انا دخلت بصيت ايه بقى اللي حصل، ايه اللي حصل مثلا، بصيت السف اللي حصل ده وقمت داخل عندك على البيج بصيت عليك كده شفت انت بتعمل ايه، الدنيا ماشيه ازاي، ايه التفكير الشخص اللي قدامي ده. طبعا ما بقاش مش عندي كل حاجه موجوده بس يعني لا شاب لطيف بيفكر عنده فكره وعايز يعمل حاجه، وهو قال لك انا ده حلمي وعايز اعمل مش عارف حاجه اوت اوف نو وير، انا هطلع بفكره اعمل بره الصندوق واعمل حاجه اعمل تجربه معينه. فاللي هو طب ليه مش تسبورت حاجه زي كده؟ انت كده لا تعالى يا باشا نسبورت واعمل وشوف، لانك انت النهارده انت لما هتلاقي انك انت اللي عملته ده جه معاك في خطوه مثلا وقدرت تعمله في مره، هيخليك في اللي جاي بعد كده هتاخد الخطوه الثانيه واللي بعدها هتاخد خطوه ثالثه، وهتلاقي ومش لما تلاقي كل الناس بنت كذا بتحبطك لا طب خليك انتوا بقى قاعدين في الاحباط بتاعكم ده او انتوا في الهبل اللي انتوا عايشين فيه وانا هكمل وهلاقي بالظبط وهلاقي وهروح وهشوف فرق وجود دلوقتي فعلا في ايه اجمل حته شفتها هنا بجد بجد والله. هتبقى انت قاعد مروق لا سيبك من الناس دي كلها، كمل اللي في دماغك اعمل. لو انت جاي معترض اديني نصيحه بشكل شيك ولطيف كده وكنت يعني بناء
فاهم. انما النصايح اللي هي بقى داخل تسف وتهدم وتكسر وتقفل ولا وما بيحصلش وما فيش واحنا مش عارف ايه. لا حصل فعلا. لا على فكره بيحصل بالعمل اهو بيحصل. حصل. وهتشوفوها فاهم اللي هو بيحصل. والطبيعي ان كنتوا جرب. مش لازم كل حاجه لا مش لازم كل حاجه اخش اهاجمها. مش لازم اصلا انا يعني تقروش رجاله في دهب يعني واروش ناس في دهب فانتوا كلكم رايحين تسفوا على ما بتبقاش كده. في حاجات بتبقى لا انت عندك حلم معين عايز تعمله واي نوت. هتلاقي اللي هيقابلك في سكتك يلا. انا مثلا مش على طول بس مش ببص على البيجز دي كتير بس بالصدفه جت قدامي البتاع قلت داخل لقيت بقى ما انت كنت على المسرح يمين. ايوه اقل كلمه. لقيتك على المسرح يمين عمال ابص كده ولا يعني يا ابني. وانا فاهم انت بتتكلم في ايه بس انا بتفرج اللي هو لا مش كده على فكره. طب يا بس هو كده. فانت كمل اعمل. انا عشان كده بقول لك ما تسافرش حتى النهارده انزل وروح